للي قال محمد عبد الرحمن وللمبارك ولليمين لأحمد ولمحمد ولأحمد عيد. إياك نعود جايين لدمارة بالتسلسل. والله والله. يعني سبق لك أحمد ونعود ونحكو ورا ذاك غنى سيد أحمد. أمير سيد أحمد. يقول له من عافي تحمل لمحمد ولا احمد ما يقبض ما يقبض الغيار حد الحد ولا يعطي حد الحد سلما هو الاخبار. الله مارت عنه طاه القدير اذن كبير وصاب اذن كبير من علامته كالتيسير ومنين شبر فطار نهار. جات زوايد غبب الكثير وقالت غب زوايد قنار باللغو والعشول والحمير والحمر والعبيد والاحرار. جات اسراره للتفاسير وانقاد البحر وقنار وزوايد قندلك والزير والكور والحجار والامحار. من عافي تحمد لمحمد ولا احمد ما يقبل الغيار حد الحد ولا يعطي حد الحد لما هو الاخبار. ما دام الشجه ونهروب مسحوب وشماه مسحوب ونان وديمان ويعقوب وبالحسن واولاد المختار. واللي نارو في الكسب صلوب واللي ما يطرح قاع النار واللي نارو كيف المكتوب والكسب اللي يطرح الاحبار. وامتن منه الاحبار وامتن منه الاحبار قلوب وغراب الخلعه عنه طار. لا تعتد قلوب تشيروب ومواسله للتل العار. من عافية احمد لمحمد ولا احمد ما يلفق ما يقبض الغيار حد الحد ولا يعطي حد الحد سلما هو الاخبار. قول انت للي كامل جيت من حد ترد عليه بغيت عن بيه حكم التيجريت والشق والقديم والقرار وينال وحوم التيويليت وابن عميرة وعظم الحمار. وهو مولد يا قدر جيت والخط ومن فمي لزار هنات الخيمة وتشكيت والنجار وذا من الأخبار. تراهي لجيت أغمن جيت ودخلت النعمة وقصار والله له لطار إلى جيت ولقيت أهل طار وخطار. شنقيطي ورفايق تشيت والقوم اللي كانت في الدار تعرف بعد اني ما وديت في غناية قد ربع دينار. من عافية أحمد لمحمد ولا أحمد ما يلفظ ما يقبض الغيار حد الحد ولا يعطي حد الحد سلما هو الأخبار. قبل احمد لا رباس العين اهل اتفاقه خطاط منين ومنين التياب مساكين ومنين اهل الحاج المختار. وزوى الشار وتور وقيلين ومعاي المشلوف والمهار هذا رعب وما فيها اثنين ما بطوا في الرخم والاعشار. ماذا من رعب ماذا من رعب ماذا من ماذا لكامل من رعب حساسين من لوكار اللي يبغي طار عاد يرتع يا الله لو بين اهل الدار اللي كان مشار. على خلفه في السرحينين الا اقول انه صاب النار وانزل واليوم انزل حكم السنين ولا تعتل روق الاخبار. وتواجه وتعاطى ليدين وتلاها وتانس والزار. من عافية احمد لمحمد ولا احمد ما يقبض الغيار حد الحد ولا يعطي حد الحد سلما هو الاخبار. الله يرقص عليه ينقصوا لامير سيد احمد ولا احمد العيد الله يلحق. يقول له محمد عبد الرحمن وللمبارك ولليمين الله إذا بعبر. يقول له عارك انت على كل زمان من العرب وصل ما تشيان اصلي طالب وبلا حيوان غير منين ارجع سيد احمد وقعد بين احيا من عثمان بلا عار ثليت على حد من اولاد احمد من دمان ولا حد من اولاد محمد وبلا عار ثليت الى جيت على حد من اولاد احمد وبلا عار على زاد ثليت حد من اولاد سويد احمد الله او عادي قاع. ويقول له ملي فارس حلد قومه مقجار والباطن والهر تيف وجار تخمام ويقرا روس البار بالغلظ ما فيه تزرقي مد ما هو مد فجار للمدفع والضيف والفريق يزيدوا في الغلظ الشمار ويزيدوا في الحرب التيلي باش عليه زادت تدفار باش عليه زادت ميليق نمارة لأحمد كيف نجات ابناها ما ظل ولا بات رباها تربية لمنات دخلت كفالت حد صديق حنكها بدموع الحرات ورضعها من دم بخاويك صرت طريقه صرت طريقه لتكسرات بمخل اطفال وبقر السي وانخلعوا منه الامارات ما فيهم احد قال دقيق ذيك اللي منهم سرطت فات جعلت بيه العربان دقيق وسات وعادتها وبات تصرت شماه وذاك الريق لحقت فيد وكبرت تخمام ولا قبضت في الغرض التوريق من الكوز مشات بليدام والدقديق حصل فنفيك الله ما هو عادي قاع الله والله لا لم يرسل احمد ولا احمد العيد. يقول لهون يقول لهون بابه ولهالدار لم يرسل احمد ولا احمد العيد.
يقولوا من العرب حق رجل يا احمد واغلظ والشيخ من العرب العرب ما تدري منها حد ما نقدر يكون الرب يا خيار اللي نازل لجواد من العرب واللي نازل واد النيور ونازل بولوتاد من العرب واللي نازل قب من العرب واللي نازل زاد صوان وصواد واللي نازل زاد صواد ونازل الكرب من العرب حق رجل يا احمد واغلظ والشيخ من العرب العرب ما تدري منها حد ما نقدر يكون الرب يضمين عرب قال والرق وطوما يعرب والمرفق عربي داير بلك عرق اللي من العرب حق احرب ومن العار اهرب يا احمد حق من العرب ومن النار اهرب من العرب حق رجل يا احمد واغلظ والشيخ من العرب العرب ما تدري منها حد ما نقدر يكون الرب وانت شيخ عرب صمنت وعرب وعرب شوم وعرب القلت انا ما نشكر كون انت اللي فوجه لك البراك اطرب من العرب وفقه وسفته من العرب ونحوه وعرب من العرب حق رجل يا احمد واغلظ والشيخ من العرب العرب ما تدري منها حد ما نقدر يكون الرب والله الا حق يقول يقول مليا مليا يقول محمد والهدار الامير سيد احمد والاحمد العيده والله الا الامير سيد احمد مشي شيء كامل محروم طبعك زين ولفظك محتوم شي قلت موتوب ومبروم ونزيه ومعلوم وسلطان فهلك معلوم وفيك علوم غرض الحسب عليك الزمان غرضك حق ولانك مليوم بيه وعندي لوتي والتان اعظم راجل فارس مسموم صداف ومفتوح صوان فعلك زين ومستطفى اللوم مقاع انت ما يورى شانف ذي العربان تلق معلوم بيه من الشانف ذي العربان بيك الجراءة والقدوم وتمعليم القلب اللسان بيه على شكرك يسلوم ريت عليه لسنة السان وريت عليه لساني معلوم اليوم وريت عليه لسان وريت عليه قبل زاد اليوم قاع بكل لسان الترسان وانا يا سيد احمد يليل لقاع وفهلك فيك اصيل عندي له برهان ودليل وانا يا سيد احمد شكريل لك قاع وفهلك فيك اصيل عندي له برهان ودليل وامتن من دليل وبرهان مطلوق على احمد بوك قبيل مطلوق على السيد احمد بان سلطان المطلوق الفضيل السلطان السلطان في شنان السلطان السلطان في شنان السلطان سيد احمد ذاك اللي عقيل ذاك اللي مطلوق في عثمان ذاك اللي مطلوق في الفضيل ذاك اللي مطلوق في شنان مارت عنك عين وفضيل ماذا من لفاضل الاعيان في اللي لايح من راس السيل الحوض التقان تلقان لو ارطين الينا فرطين لجران الينا زران تنفين تنفين لمغران الين الين مزان ما كيفك عربي بس من حين هذاك طويل الى غيلان والله زاد الجعفريه والله قاع احيا من عثمان جيت بسند فيك قويه وملبق هداير تهوان قاع على خيل البوقيه كانت وش قال في الألوان لا بد من ميت وقية هي شرط الكل وعجلان ومن خادم زينة معطية خادم تربية والله نانمية زينة قونا فوقانية لا بد من مراكيب امتان ومن كسوة فيها عكلية عكم وربة وقرطان ولا تخطى زاد من غوية ما تحتاج تعود الدوران والحقني زدان نلقاك وقت ما جطامع مشاك فتراويقك للشان اياك تراويقك للشان معان صارة ويا عربان معاك وانت باشتيك العربان دخولك ذاك الليل وراك عربان وعدت انت فتان فلبيطان دخولك ذاك القافل قلت فلبيطان من ذيك الساعة انا نرجاك الى ورك ولاهي تظنان والله تظنان والله تظنان ولا يكفاك اذا جيت بذاك الديوان ما هي عادي يطلع قاع والله يقول له سيدي والهدار اللي هو الامير سيد احمد والاحمد العيده يقول له فندر بوك احمد واسمك سيد احمد وجدك سيد احمد والاحمد وعلى وعلي وعلي والاحمد جدك جد عليك انك حسبك معلوم عليك انك حسبك معدوم وانك عادل وانك مسند للضعف وانك يسلوم امير اماره ما هو حد غيرك يلويها بعد اليوم وفق راشد في المام مشبوح عبارك الامر لا مطروح عندك الامر ولا هو مشروح معناك مع عنك مفهوم ماشي تعطي باطك مفتوح في المعطى معناها مشروم
وكلامك فصيح ومفتوح فصوان ونظمك منظوم لا كلالك من تبجالك من يوم القمتي لين اليوم يا سيد احمد لا كلالك وهذا زاد اللالك محكوم ما وعد يقولوا ملي سيدي ولها دار طلعه ثانيه للامير سيد احمد ولا احمد العايد يقول له كالحمد اللي جا للسلطان وللسلطان الى عثمان الى الفضيل الى الفضيل الى شنان ذاك اياك وعين وفرس القلوب وذاك المرجي كان يشرح ويبتلوا الخرز الابواب انحلوا والقدحان امتسحوا وامتسحوا البرز والانظام انتظموا والقفان انتظموا انتظموا الكرز ما هو عاد قاع